السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني، مساء النور عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا رب. كيف ما كتعرفوا بأن تم الحظر ديال الفيسبوك ديالي، يعني وقفوه، حيدوه ليا، ماشي مشكل. انا كيجيب لهم الله نور الدين نايم، صافي غتحيدوا لي غيوقفها. بالعكس، هادشي ما كيزيدني الا اصرار على العطاء، كيزيدني اصرار على الفرشه، كيزيدني اصرار على نفرقع الرمانه. يعني معروف عليا هادشي، كنقولوا غير للتذكير ولتوضيح الراي العام بمنطقة مديونه، دوار الحفاري، المجاطيه ولا الطالب. فمن بعد ما يعني حسبوا من راني ساكت، تم تبليغ السيدة القائده، فهي نفات هذا الامر هذا بان هذوك الناس ما كاين والو، ما بناو ما والو، ما كاين لا بني لا حتى شي حاجه. وبالعكس، حنا هذاك الشيء حنا وقفنا عليه وشفناه عن ظهر قلب.